خمسة يلعبوا في أكاديمية محمد السادس، ثلاثة يلعبوا في الفار، في تويركا، معناها في ال formation marocaine pure. معناها الناس قاعدة تخدم، ناس ثم استراتيجية، ناس ثم برنامج، ناس ثم infrastructure. راهو باش تطلع راهو جيل كيما هكا، كان ما عندكش بنية تحتية باش توفرها للاعبين هذوما باش يقع التكوين نتاعهم، ما تنجمش توصل للنتائج هذوما. علاش ما تخلط لهمش؟ شوف انت تفرج، مش احنا بركه، شوف مصر، شوف الجزائر، ما ثماش ثم النتائج هذوما. الوحيدين اللي قاعدين يخدموا منذ سنوات. المغرب عندها ثلاث منتخبات. المغرب في تخطيط كبير، فاحنا بنغير منهم على فكره. ولازم اي حاجة تتعمل في اي منتخب، لو انت عاوز تنجح بتشوف التجربة عامله ازاي وتقدر تعملها، ولكن عشان تعملها ما تاخدش اللي على الوش. بص التجربة عامله ازاي يا جماعه. احنا ميزانيتنا بجد، ده حقيقي يعني، ودي حاجة لا تقلل من شأن الرياضة في مصر بشكل عام، بس لازم نبتدي نعلى بالكلام ده كله. احنا ميزانيتنا 10% او اقل كمان من 10% من ميزانية المغرب في الرياضه. كرة القدم تحديدا ميزانيتهم كبيرة جدا، والحمد لله هم يعني لا يعلموا هذا الشيء. واحنا برضو انت قريب في العاب، يعني في العاب كتير انت متفوق، هي كرة القدم بس اللي عندهم طفرة في الفترة الأخيرة. جيب يسمعوا فيه، نتفرجوا فيه. نبداو بالمغرب في فقرة ماما افريكا. هي ما عادش افريكا برشا، وصلت العالمية المغرب. donc المنتخب المغربي يكتب التاريخ في كأس العالم ال U20، نموذج عربي وافريقي، bon عربي خاطر الافارقة وصلوا للفينالات وفي les U17 و les U20، اما نموذج عربي. فرقه توجوا. توجوا اصلا، اي صحيح، نيجيريا كذا، السنغال، غانا. حتى بالاولمبياد. نموذج عربي يحتذى به الحقيقة المنتخب المغربي أقل من 20 عام. هاي نبدأ بك حسام، تفرجت البارح على المباراة؟ كيفاش؟ الحقيقة نموذج محترم جدا. متعة الحقيقة، متعة كروية sincèrement. عادة كي تتفرج حتى U20، راهو تتفرج في les jeunes، ما تراش كل كورة اللي كما تراها في l'équipe senior، سواء في البطولات او حتى في المنتخبات. لكن وقت تفرج على المنتخب المغربي البارح، صراحة تتمتع، تشوف معناها ال qualité. انا خاصة اهم شيء ال qualité، يعني معناها تشوف ال qualité هذوكم تعرف شنو المستقبل نتاع المنتخب المغربي. راهو صراحة معناها ثم 4 5 joueurs معناها calibre نتاع الفريق الاول. واليوم انا نتبع برشا في المواقع والصحف المغربيه، ثم زوز ثلاثة لاعبين اليوم كل المواقع والصحف المغربية تطالب باش يكونوا مع المنتخب في كاس افريقيا، خاصة قائد الفريق اسمه ماما هو. معمة. معمة هو ماما. صراحة من qualité ومن معناها niveau. فقط معلومه، 90% من الفريق هذا المغربي واكثر حتى من 90%، 3 عامين التالي في مواجهة المنتخب التونسي. ربحناهم. ربحناهم. كليناهم كره. نفس الفريق راهو، ماهوش جابوا ملاعبيه جدد لل coupe du monde، لا، راهو الاستراتيجية نتاعهم قديمه، عندهم 3 4 سنين المنتخب المغربي حضر في هذا المنتخب. نفس المنتخب هذا عامين التالي منتخب التونسي كليناهم كره وربحناهم ب score. ومش جديد هذايا، حتى قبل من قبل. اللي كنا ديما في les sélections des jeunes كنا قبل تلعب حتى مع ليكيبات عالميين، ايطاليا واسبانيا، وتلعب معاهم ايكيبات كبار، وديما تلقى قلبه بقلبه ونربحوهم ويربحونا. اما وقت اللي تعمل القفزة post-formation من 17 وتمشي لل 20، يظهر التفوق نتاعهم. اليوم راهو المنتخب المغربي راهو ما عادش راهو نحكيو على مفاجاه، راهو ال U17 champions d'Afrique هما. ايه، هذم finalistes coupe d'Afrique هذم. finalistes وال U17 champions d'Afrique، l'équipe senior وصلت، و l'équipe féminine يظهر لي هذا coupe d'Afrique. المنتخب المحلي. محلي. معناها شوف ناس تخدم على استراتيجية صحيحه. فما شكون يقول لك لا، هذا منتخب الكل يلعب في اوروبا، c'est pas vrai. c'est pas vrai. عندهم 11 من المغرب، 11 من l'effectif. ستة اساسيين من المنتخب. خمسة يلعبوا في أكاديمية محمد السادس، ثلاثة يلعبوا في الفار، في تويركا، معناها في ال formation marocaine pure. معناها الناس قاعدة تخدم، ناس ثم استراتيجية، ناس ثم برنامج، ناس ثم infrastructure. راهو باش تطلع راهو جيل كيما هكا، كان ما عندكش بنية تحتية باش توفرها للاعبين هذوما باش يقع التكوين نتاعهم، ما تنجمش توصل للنتائج هذوما. علاش ما تخلط لهمش؟ شوف انت تفرج، مش احنا بركه، شوف مصر، شوف الجزائر، ما ثماش ثم النتائج هذوما. الوحيدين اللي قاعدين يخدموا منذ سنوات، ومش معناتها منذ سنوات برشا، تقريبا الحكاية عندها 10 سنين هكاك تقريبا. تقريبا 10. من عام، تعرف من وقتاش؟ ريت وقت اللي الفار، ريت وقت الفار عملت قلت الفار، الرجاء عملت Coupe du monde des clubs. finale. وقت اللي الملك 9. عطاه ميزانية مفتوحة للملاعب والدنيا الكل. لا، بعد الثوره، بعد ومن الثورة. وقتها. 12. بعد الثوره. حسيلو وقتاش الرجاء لعبت finale Coupe du monde des clubs؟ بعد الثوره. في هذيك. 14 15. من وقتها عملوا مشروع للرياضه، plutôt لكرة القدم المغربيه، لكرة القدم، خاطر تو شوف انت تو في ال hand، في ال volley، في ال basket، ما فماش المغرب حاجة كبيره. عملوا استراتيجية باش يكونوا اجيال واجيال واجيال واجيال. راي التكوين راهو مش كلمة تسمع. احنا تو حتى تو كيما البارح تو في forum وناس تتدخل وكل، وينو التكوين؟ هي التكوين مش كلمه، راهو مش هكاك حك راسك هاي برشا نكون. تو تسمع في تونس والله عندنا مراكز تكوين، ترى مراكز تكوين يا ودي terrain ونص ولا شطر terrain و10 كور، والاولاد يجيك 6 و7 متاع العشية وما عندكش ضوء ويقسموا ال terrain على 4، وتقول لي انت مركز تكوين. لا، تكوين راهو على قاعده، راهو صغير راهو باش تكونوا ثم nombre d'heures راهو d'entraînement، ثم راهو راحة نفسيه، ثم راهو استراتيجي، ثم ماكله، ثم كلها. راهو هذايا راهو باش تكون كوارجي على قاعدة صحيحه. راهو اليوم بصراحة يلزمها خدمه، مازلنا بعاد برشا. الرجاء لعبت مع البايرن 2013. من وقتها قلت لك معناها فوق ال10، تقريبا 12 سنه. donc صراحة صحة لهم، برافو لهم. وقت اللي يتفرجوا 3 سنين التالي l'équipe nationale نتاعهم demi-finale Coupe du monde، ويشوفوا l'équipe U20 نتاعهم تلعب finale Coupe du monde وبنسبة كبيرة باش تهزها، ويشوفوا les U17 champions d'Afrique، ويشوفوا المحليين champions، ويشوفوا ال féminines champions، ويشوفوا خويا صحة لهم. ان شاء الله ان شاء الله نحاولوا نتبعوا شوية باش نخلطوا. moi ما نقولش فيسع لل niveau هذايا، اما هم ما حطوش برشا وقت باش يوصلوا لل niveau هذايا، اما خدموا على قاعدة صحيحه. هاي donc. صحيح، وكلام اللي قاله حسام كله معناها خلينا نقولوا معناها هذاك هو اللي في الاخر la formation des jeunes لازمها investissement، لازمها فلوس، لازمها وقت، لازمها توفيق ما بين القراية وما بين التكوين، لازمها bien sûr volume horaire معناها نتاع قرايه كما حكاية منذر كبير الجمعة اللي فاتت، لازمها تيرانات، لازمها équipement، لازمها des formateurs chevronnés، ولازمها كما قلنا حكينا البارحة مع حاتم، فما معناها des entraîneurs de jeunes يقعد حياته كاملة entraîneur de jeunes، معناها ما مش c'est pas فهمتي un step ولا une étape باش يطلع يولي من بعد assistant في الكبار ولا باش يشد senior. لا لا، هو c'est un formateur فهمني، c'est un entraîneur de jeunes في الاكاديمي، يبدا من اللي اعمارهم 8 سنين، 9 سنين، 7 سنين، يوصل من اعمارهم 19 20، توفى مهمته، يولي يرجع معناه يتلهى بال sections الاخرين. مدرب انك تجيبه formateur من اندرلخت ومغربي. ومتكون في بلجيكا. ومتكون معناتها وتكوين المدرب هذا مش لاعب قديم كبير معروف، لا لا، معناتها هذيك هي ال tâche نتاعو كانت في اندرلخت وساهم في بروز عديد اللاعبين في بلجيكا. donc ويعطيوه حقه، يخلصوه. تجيبوا للمنتخب المغربي، تعطيه un projet وتشوف ال fruit نتاعو. لا، وانت تو كريم كلمة اللي قلتها، investir dans l'homme، investir في الانسان، investir في المادة الشخمه، في الطاقات معناها البشريه. انت توا نجم يكونوا عندك لاعبين كما كنت تحكي، اني بجودي راهو كنت كيفك ماشي في بالي كلهم في فرنسا ولا la plupart. اني بجودي خممت كيكا من الاول ما قبل ما نشوف الليستة الحقيقه، قلت راهم جايبينهم من les centres de formation نتاع موناكو، نتاع باريس، تاع لونس، تاع رين، تاع كذا. فما كعبات مش ما فماش، وفما من اللي يلعبوا في l'Europe، لكن زاد الحاجة اللي تثلج الصدر اللي فما برشا formation locale، خلينا نقولوا formation معناها فهمتني ولا marocaine pure et dure. علاش لا؟ احنا كي هما وصلوا علاش ما نوصلوش؟ معناها شو المانع؟ techniquement ماناش اقل. نوفروا لا نوفروا الامكانيات. وقتاش تعال نعطيك شنو الفرق. مشكلة امكانيات ومشكلة وقت. دقيقة برك. اي. وقتاش الرجاء قلنا finale؟ عام 2013 مع بايرن. نفس السؤال الجمعة اللي فاتت في نفس الكرسي هذاك، شكون ضيفنا؟ منذر الكبير. منذر الكبير. باهي، 2013 مركب جديد والملك المغربي. 2013 سكر الاخر. اي، ويعطي معناتها investissement كبيرة لل sport في المغرب، هكا ولا؟ سكر شو اسمه. 2013. 2013 نفس الكرسي هذاك الاسبوع الماضي، بورصة دريه سكر. اي، بورصة دريه، voilà. يحكي لنا معناتها منذر الكبير، مدير فني في المنتخب الوطنية والمسؤول على ادارة التطوير خاصه. تقول لك مسكر من Alors que 2013. برج سدريه ممتاز على الاخر. احنا شوف من 2013 لتو وين، شوف هما المغاربة وين. وانت لا. تقول وقتاش توصلوا لهم؟ هاك الفرق ما بين لا كنا احنا سابقين. يا حسام، يا حسام، برج كنا سابقين. سدريه، برج سدريه حسب ما يحكي منذر كبير وحسب ما يحكي يانيس وحسب ما اللي هو يحكي اذاعي محمد، اكاديمية محمد السادس. ما يبعدش، قال لك فيه deux unités ممتازين تاع déjà كل شيء اللي bien installé، juste شوية aménagement، شوية ما فماش entretien. voilà، شوية entretien يرجع كل شيء مريقل. قال لك لازم unité. قداش عمرك تو انيس؟ برشا. ما علينا.